السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة Cuisine روفي. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. Alors vu اليامات توالا ما نقدرش نحط بزاف، على بالكم ما عندناش غير يوتيوب، ما عندناش غير يعني ال social media، عندنا que ربي سبحانه اللي لازم ندعو ولازم نقوموا ولازم نديروا بزاف عفايس كعبادات قبل من هذا الشيء. Alors comme toujours ما نسيتكمش، جبت لكم وصفه تاع التشاراك العريان اللي كامل نحبوها. هاد الوصفة صدقوني حتقطع لكم ب quantité مليحة وتاني كيجيكم بزاف هايل وبزاف بنين. Alors المقادير نعطيهم لكم، وقبل ما نبداو في المقادير تاع الوصفة تاعنا نصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ونبداو الوصفة تاعنا تاع اليوم. Alors الوصفة تاعنا واش راح نحتاجو لها؟ كيما راكم تشوفوا لهنا عندي حبه بيض كاملة يا البنات كيما راكم تشوفوا، وتانيك عندي يقابلها لهنايا 4 مغارف تاع الحليب، ياك هاهم ليكم 4 مغارف. ولهنا تانيك الزيت عندي حوالي 4 مغارف تانيك كيف كيف، ونحتاج تانيك المزهر 3 مغارف يا البنات. ولا هنايا عندي الفارينة حوالي 750 غرام، وتانيك عندي كاس تاع سكر ناعم ما يعادل 140 غرام تاع سكر ناعم، وتانيك عندي مغرفة تاع la vanille، ومغرفة ثانيك تاع الخمارة يعني 5 غرام تاع الخمارة نص ال paquet، وثانيك bien sûr قريصة تاع الملح باش نعادلو نوازنو برك بها ال goût. والزبدة يا البنات راكم شفتوني درت باطة تاع 250 غرام كاملة. Alors كيما راكم تشوفوا لهنايا درت الزبدة، زدت عليها سكر glace، درت عليها الحليب، الزيت والمزهر bien sûr، ونسيي نخدمهم bien بيدي حتى تولي لي comme pommade، يعني حتى تولي لي كريم. كي تولي لي كريم كيما راكم تشوفوا لهنايا نروح نبدا ندير لها في la farine غير بالعقل بدفعات يا البنات، ونبدا نعجن la pâte تاعي هكذا نلمها نطمها بين الاصابع تاوعي مليح حتى تولي لي une pâte. ندخلو قلنا ب les parties هكذا غير بالعقل حتى تخرج لي العجينة bien sûr هكذا بهذا القوام يا البنات كيما موضح في الفيديو، بحيث كي ندير بوله هكذا وندير صبعي فيها ما حاش تتشقق لي، معناتها la pâte مليحة. لهنا قبل ما نخلوها ترتاح نوزنوها كامل. درت لهنايا للحبه يا البنات درت لها 30 غرام، يعني العجينة 30 غرام كما شفتوني، وحطيتهم هاهم ليكم قست لي فايت 40 حبه. وثانيك الحشو، بالنسبة للحشو يا البنات الحشو لهنايا ديت 360 غرام تاع الكاوكاو، 120 غرام تاع السكر، la vanille والقرفه والمزهر، وخدمت la farce تاعي كيما راكم تشوفوا. الحشو تاع الكاوكاو عادي، اللي تحب دير لوز دير لوز، انا درت الكاوكاو كيما شفتوني. la pâte لهنا بعد ما خليتها ارتاحت و bon تغطوها ب sachet تانيك ولا papier film باش هكذا تيك ما تنشف لكمش la pâte تاعكم. وثانيك la farce la même chose نغطوها. دوكا تيك نبدا نفاصوني في الحبيبات تاعي تاع التشاراك كيما راكم تشوفوا لهنايا. جبت العجنه فتحتها ودرت لها حربوش تاع الحشو، و bien sûr درت لها هكذا. بالنسبة للحشو يا البنات درتو 12 غرام، يعني ما ديروش اكثر من 12 غرام ياك. شكلتها بهذا الشكل، وعندي لهنا بياض حبه بيض ضربته مليح حتى دار لي هاد الفقاعات، وعندي bien sûr كاوكاو effilé ولا لوز effilé ولا نتوما واش تحبوا حسب الرغبة تاعكم. الا هنايا نغمروا الحبة تاعنا في البياض البيض باش هكذا تيك يلصق فيها الكاوكاو effilé يا البنات. كيما راكم تشوفوا يعني طريقه جد سهلة، والحاجة المليحه هاد la pâte تاع هاد التشاراك يجيكم بزاف هايل، même كيما راه ما تقدروش ديروه عريان، تقدروا تسكروه ولا ديروا له الطليه. يعني هاد la pâte صدقوني حتصلح لكلش، تجي بزاف بنينه وتانيك تجي طرية، الحبة ماش حتكون يابسة. كيما راكم تشوفوا زدت فتحت معاكم عجنه واحدة اخرى هكذاتيك une boule، وانا حندير لها la farce كيما راكم تشوفوا هكذاتيك نشدوها على الطرف ومن بعد نجبدو غير بشوية من تحت. و bien sûr كي نكونوا نغلقوا لازم نضغطوا على الحبة من كامل الاطراف باش هكذاتيك ما يكونش عندي فيها فراغ، ما يكونش هواء في الوسط، باش هكذاتيك الحبة تجي متقونه وتجي تانيك شابه. كيما راكم تشوفوني سقموها شوية بيدينا bien sûr، وتانيك نعاودو نخدموهم. تحبوا تخدموا بالخمس حبات حتى 10 حبات، ومن بعد ديروا لهم كامل ديروهم في البيض. وتانيك ديروهم في الكاوكاو وتحطوهم في السنيوه. Bien sûr في هذاك le temps راني نخدم فيه انا كنت شعلت ال four تاعي على 180 درجه، bien sûr خليته سخن لي. Le temps اللي كملت السنيوه تاعي، bien sûr دخلتها le four كيما راكم تشوفوا وخليتها طيب. ما خداتليش بزاف تاع الوقت يا البنات، غير تشوفوها حمارت من les côtés، bien sûr تشعلوا لها من الفوق، زيد تحمر شويه وهكذا تيك تشارك تاعي العريان راهو واجد. يعني لا غناء عن وصفاتنا الجزائرية التقليديه، الحلويات تاعنا ما كاش الها مثيل. يعني alors حبيت ندير لكم غير les gâteaux traditionnels اللي يكونوا بزاف شبان وتانيك يعطوا لكم un goût بزاف شباب. وشتو حنا في العيد نحبو نشوفو بزاف تنوع للحلويات، alors خممت لكم في التشاراك العريان. ودوكا رانا لحقنا la fin تاع la vidéo، ما عليا غير نقول لكم يعطيكم الصحة اللي شفتوا la vidéo حتى la fin. ما تنساوش تابونيو وتبارطاجيو la vidéo. سلام.